هلو جايز، ويلكم باك تو ماي شانل. النهارده هوريكم شوارع الهند عشان اتطلب مني كتير قوي. في ناس عايزه تشوف الشوارع عامله ازاي، نظيفه ولا لا، شكل المباني، شكل البيوت، الناس لابسه ايه وشكلها عامل ازاي، الستات، الساري، الحاجات دي كلها. وبرده واحنا ماشيين في الطريق هتشوفوا المعابد الهندوسيه، مساجد، هنشوف حاجات كتير قوي مع بعض في الطريق. الموتوسيكلات والعربيات برضو هتشوفوا قد ايه الموتوسيكلات كتير. فقبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتسيبوا لي في الكومنتس حابين تشوفوا ايه الفيديوهات اللي جاية. يلا بينا. بما اني قررت اصور لكم فلوج في منطقتي، فاول حاجة لازم اوريها لكم هي العمارة اللي انا ساكنة فيها. هي دي عمارتي يا جماعة، وهو ده بيتي، وده الشارع بتاعي. والنهاردة الفلوج كله هيبقى في بنجلور. انا النهاردة رايحة اشتري حلة ضغط من مكان مش بعيد شوية، يعني هو مش بعيد قوي عن بيتي، بس هي منطقة كلها محلات ومنطقة كوميرشال يعني. فدي المنطقة السكنية اللي أنا ساكنة فيها، وهي دي شكل البيوت. كتير قوي كتبولي كومنتس عايزين يشوفوا شكل البيوت الهندي عاملة ازاي، العمارات شكلها ايه، الشوارع نظيفة ولا لأ، والعربيات وكده. على قد ما اقدر احاول اخلي الفيديو مش طويل، وفي نفس الوقت يبقى فيه معلومات مفيدة بالنسبة لكم، تعرفوا اكتر عن المدينة اللي انا ساكنة فيها، مدينة بنجلور. دي ست في البلكونة بتسرح شعرها، ملناش دعوة بيها. مش عارفة ليه الموضوع ده منتشر جدا في الهند، تلاقي ست واقفة في البلكونة بتسرح شعرها. معظم الستات بيوقفوا في البلكونة يسرحوا شعرهم، مش عارفة ايه السر في الموضوع ده. عموما هي دي البيوت. هحاول على قد ما اقدر اصور لكم بيوت. شكل البيوت هنا زي ما انتم شايفين كده بتبقى ملونه قوي. ده واحد بيمشي الكلب بتاعه برضو، ملناش دعوه بيه. شكلها ملون قوي. واول تعليق صحابي الهنود سالوهوني لما جم مصر ليه معظم العمارات في مصر لونها بني او اللون المصفر شويه ده، كانت اجابتي هي ان مصر طبيعتها صحراويه، واعتقد لو البيوت فاتحه او ملونه هتحتاج صيانه كتير قوي، وهتحتاج ان الناس تدهنها كل شويه او تعتني بيها، فالاسهل ان لونها يبقى بني او مصفر او غامق. مش عارفه الاجابه دي صح ولا لا، بس معظم الناس اكدت عليا المعلومه دي. فلو عندكم سبب تاني ليه العمارات في مصر معظمها بني، يا ريت تكتبوا لي في الكومنتس. حاجه تانية زي مثلا التجمع الخامس دلوقتي، دي مدينة سكنية جديدة في القاهرة. عاملين العمارات ملونة وفيها ازاز وحاجات كده، بس بتحتاج منهم صيانة كتير قوي، خصوصا في الشتاء لما الدنيا بتمطر. معظم الحاجات اللي في المنطقة اللي انا عايشة فيها يا اما مطاعم اكل يا اما شركات. الاحمر اللي انتوا شايفينه ده معبد هندوسي. ده مش شكل المعبد الهندوسي التقليدي، بس ده معبد مذهب من مذاهب الهندوسية، فهو شكله عامل كده. زي ما انتم شايفين محلات كتير قوي اكل او شركات. برجر كينج طبعا كلنا عارفينه، ده شكله هنا في بنجلور. قصاده الناحية التانية في ماكدونالدز، وده برضو شكل ماكدونالدز عندنا هنا. وقصادهم الناحية التانية على طول هم واخدين مربع كده مع بعض، كنتاكي KFC. قصادهم الناحية التانية الضلع الرابع من المربع هي قاعة أفراح اللي انتوا شايفينها دي، افتكروها علشان هنرجع لها تاني في آخر الفيديو بعد ما نشتري الحلة، وهي دي هتبقى آخر جولتنا ان احنا نوصل لنفس النقطة تاني. ما ينفعش بأي حال من الأحوال حد يزور بنجلور من غير ما يشرب شاي من عند تشاي بوينت. عنده كل أنواع الشاي الهندي اللي ممكن تتخيلوها، طعمه تحفة ورخيص جدا. قبل ما نخرج على الشارع الرئيسي هنقف بس نملى بنزين. دي محطة شل عادي كل الناس عارفاها تقريبا. زي ما قلت لكم في فيديو قبل كده ان البنزين في الهند غالي جدا، سعر اللتر 80 روبي يعني بحوالي 17 جنيه مصري، وده كتير قوي بصراحة ومكلف جدا ان انت تروح مشوار واحد. ما بالك بقى كمان لما تركب اوبر او في سيرفيس تانية زي اوبر كده اسمها اولا. دي سيرفيس زي اوبر بالظبط، بتاخدك من مكان لمكان بعربية متأجرة يعني. بتدفع كتير قوي لان البنزين غالي قوي. لسه بوريكم بيوت على الطريق، وهفضل اوريكم بيوت على الطريق طول ما احنا ماشيين ومحلات. ده الشارع الرئيسي، في اشارة مشهورة جدا في الشارع ده اسمها سيلك بورد. سيلك بورد دي من ازحم الاشارات اللي موجودة في مدينة بنجلور، ولما حد بيعرف ان انا ساكنة قريب منها وان انا بضطر اعدي عليها في كل مشوار بعمله، مشوار بعيد يعني عن بيتي بعمله،
بضطر اعدي على الاشاره دي، بصعب عليهم جدا ويقولوا لي ازاي بتستحملي انك تقفي في الاشاره. بس الحمد لله انا بحاول اتجنب ساعات الذروه اللي هي بتبقى من الساعه تقريبا 1 لحد الساعه 5:30. قبل كده وبعد كده مبقاش ميعاد مدارس او خروج موظفين، لكن برضو لازم نتجنب من الساعه 7 للساعه 9، لان ده ميعاد خروج الشركات الخاصه، والشوارع برضو بتبقى زحمه قوي. بس زي ما انتم شايفين الشوارع فاضيه تماما، مفيش حد، علشان احنا عندنا في بنجلور حظر، وتقريبا مفيش حد بينزل في الشارع خالص، واللي بينزل عشان يعني حاجه ضروريه او كده، او يعمل مشوار مهم. فزي ما انتم شايفين كده الشارع مش زحمه تماما. الاتوبيسات الخضراء دي هي الاتوبيسات الحكوميه اللي بتنقل الناس من مكان لمكان بسعر قليل. هي دي الاشاره اللي بقولكوا عليها. هي طبعا كده مش زحمه خالص، في العادي بتبقى زحمه جدا فوق ما تتخيلوا. الست اللي لابسه ساري دي بتطلب فلوس من الناس. انا كنت عايزه اعمل لكم فيديو عن الموضوع ده، علشان طبعا منتشر في الهند وفي منه انواع كتير، بس بالنسبه لبنجلور في 3 انواع اساسيه جدا من الناس اللي بيطلبوا فلوس من ناس تانية يعني في الاشاره او كده. اولهم طبعا النوع العادي اللي كلنا عارفينه، بيبقى راجل او ست سواء كبير او صغير في السن، وبيطلب فلوس من الناس وخلاص، او مثلا عنده حاجه في جسمه ما بتمنعه ان هو يشتغل او يبقى عنده شغل، فده اول نوع كلنا عارفينه. تاني نوع هو الناس اللي بتلبس او بتدهن جسمها زي الآلهة الهندوسية، يعني مثلا إله زي شيفا أو كريشنا، أو مثلا الإله بتاع كريشنا ده جسمه لونه أزرق وبيبقى لابس لبس معين وبيبقى ماسك في إيده حاجات معينة، وهما بيلبسوا زيه بالظبط أكنهم هما الإله، وبيروحوا يطلبوا من الناس فلوس في الإشارات. وساعتها الناس ما بتقدرش تقول لأ، علشان ده يعتبر لابس زي الإله بتاعهم، فازاي هتقول للإله لأ؟ وطبعا ده يعني معتقد غريب جدا، ومفيش حد تقريبا بيديهم فلوس أصلا. النوع الثالث هو المحولين جنسيا، أو اللي عاملين نفسهم محولين جنسيا. بيبقى راجل مثلا لابس ساري، او ست لابسه زي الرجاله، علشان تقول ان انا محوله جنسيا او انا مضطهده، لان المحولين جنسيا في الهند مش واخدين حقوقهم لسه، او مضطهدين في الهند جدا، محدش بيرضى يشغلهم في شركات او مطاعم او اي حاجه، فبيلجأوا لان هم بيطلبوا فلوس من الناس في الشارع. ففي ناس طبعا عاديين ولا محولين ولا حاجة، فبياخدوا الموضوع ده كفرصة ليهم ان هم يطلبوا فلوس من الناس، قال يعني هم مضطهدين ومفيش حد راضي يشغلهم، فعشان خاطرنا ادونا فلوس، حاجات كده. النوع ده اكتر نوع من الناس او اللي بيطلبوا فلوس محدش بيعبرهم تماما، محدش خالص بيديهم فلوس، سواء كانت ديانته ايه ولا اي حاجة، محدش خالص بيدي للناس دي فلوس، لان هم كمان طريقتهم ما بتبقاش لطيفة. حتى لو انت بتتجاهلهم او كده مش بيسكتوا، يقعدوا يسقفوا كده جامد جنب ودنك، او يطلبوا منك فلوس بطريقة عنيفة. فمحدش بيحبهم خالص ومحدش بيعبرهم، وهم ابتدوا يقلوا دلوقتي، بس كانوا في الاول كتير قوي. بحاول على قد ما اقدر اوريكم اشكال الناس والشوارع والمحلات. ده معبد هندوسي وده اكتر شكل منتشر، الشكل ملون قوي ده معبد تاني ذهبي شوية، في برضو منه كتير، ده مذهب من المذاهب الهندوسية. وده معبد نفس فكرة الاولاني بس الوانه بهتانة شوية، بس هو نفس الفكرة. وانا بفرجكم على شوارع الهند، حابة اقول لكم سريعا عن المنظمة اللي انا سافرت معاها الهند، علشان في ناس كتير قوي سألتني لما عملت فيديو قبل كده، بس واضح ان الفيديو ما كانش فيه كل المعلومات اللي الناس محتاجة تعرفها، فجالي كومنتس كتير قوي بيسألوني عن الموضوع ده. فحابة اوضح لكم سريعا ازاي تسافروا لو انتوا في السن ما بين 18 و 30. في منظمة غير هادفة للربح اسمها ايسك. المنظمة دي بيبقى عندها برنامجين: برنامج تطوعي يعني تشتغلوا من غير فلوس، وبرنامج بعائد مادي قليل يعني تشتغلوا زي تطوعي كده بس بيبقى معاكم فلوس ان انتوا تصرفوا على نفسكم، بيبقى مبلغ مش كبير بس بيساعد شوية في المعيشة. انا سافرت على النظام التاني، ان انا يبقى بشتغل بمقابل مادي صغير، وبصراحة كانت تجربة ما تتنسيش. عشان تقدموا في المنظمة دي ببساطة هتدخلوا على الموقع بتاعهم اللي هو isec.org، تعملوا حساب
وتدخلوا البلد اللي انتوا منها والجامعة اللي انتوا فيها او الجامعة اللي انتوا كنتوا فيها لو انتوا خلصتوا جامعة. ولو الجامعة بتاعتكم مش موجودة اختاروا اي جامعة من الجامعات اللي موجودة قدامكم بس تبقى في نفس المدينة عشان التواصل معهم يبقى سهل. وبعد ما تعملوا حساب على الموقع ساعتها بتقدروا ان انتوا تقدموا في اي فرصة عمل في اي مكان في العالم. مش لازم خالص يكون الهند، ممكن يكون حتة في اوروبا، ممكن يكون في دولة عربية، اي مكان ممكن تتخيلوه في العالم تقدروا تقدموا فيه سواء تطوع او شغل بعائد مادي قليل. بعد ما بتقدموا بيحصل حاجة من الاتنين، يا اما الناس بترد عليكم بتقبلكم يا اما مش بيردوا. لو الناس دي ردت بتعملوا معاهم انترفيو على النت، بتعملوا معاهم انترفيو اونلاين. كل اللي انتم بتبقوا محتاجينه هو انكم تبقوا مناسبين للشغل ده. يعني لو عايزين مدرس مثلا فرنش لازم يبقى على الاقل بتتكلم فرنش، هو ده بس كل المطلوب. فبعد ما بتعمل الانترفيو لو اتقبلت في الانترفيو بيبعتوا لك جواب ان انت مقبول، وساعتها بتاخد الجواب ده وبتروح سفارة البلد دي اللي انت اخترتها وبتطلع الفيزا وبتسافر. مدة البرنامج ده بيبقى 1.5 شهر لو تطوعي، ولو بمقابل مادي اقل حاجة 3 شهور واكتر حاجة بتبقى سنة. لو عندكم اي اسئلة تانية اسألوني في الكومنتس وانا هحاول ارد عليكم على قد ما اقدر. في حاجة عايزة اوضحها، شايفين الست دي؟ الست دي مش محجبة عشان الناس ما تستغربش هي ليه لابسة حجاب ونص كم في نفس الوقت. اللي بيبقوا عاملين كده دول مش بيبقوا محجبات، هي بس لابسة إشارب على راسها. الإشارب ده أصلا بيتلف، لو تاخدوا بالكم في الأفلام الهندي والمسلسلات بيتلف على الصدر علشان يخبي الصدر عشان عيب، أو بيتحط على الكتف، حاجة من الاتنين. هي الست دي حطها على راسها علشان التراب أو علشان العفرة. لو في مكان زحمة في ناس كتير أو في مواصلات كتير عادة بيحطوها على شعرهم عشان يحموا شعرهم من التراب والبهدلة. لكن هي مش محجبة ولا حاجة. دي مثلا ست تانية هنا عاملة نفس الموضوع تحت الخوذة علشان تحمي شعرها من التراب. كده احنا خلصنا جولتنا بتاعت النهاردة، عشان في ناس كتير قوي طلبت مني الفيديو ده وانا اخيرا عملته. فالجولة دي كانت في الهند، بالاخص في مدينة بنجلور، وبالاخص في المنطقة اللي انا عايشة فيها. ورجعنا تاني لنفس النقطة اللي فيها كنتاكي وقاعة الافراح اللي قصادها الناحية التانية. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتسيبولي في الكومنتس حابين تشوفوا ايه الفيديوهات اللي جاية. وما تنسوش تعملوا لي فولو على انستجرام عشان تشوفوا صور اكتر عن الهند وعني. باي باي.